الوغ دابا علاش غادي ندوز؟ تبع معايا دابا. دوك سالينا دابا مع لا ميزون فورم سامبل بسيطه عاديه. آه، اش غادي دابا نقدر ندير؟ شوف معايا مزيان. ملي كنبغي دابا ندوز من ديابو لديابو، نعاود مثلا من الاول، نديماري الديابوراما. دونك ملي كندوز دابا من ديابو لديابو، لي ديابو عندي كيبانوا بانهم فيكس، يعني فيكس عاديين كيبانوا فيكس ثابتين. نقدر نرجعهم ديناميك، بمعنى نزيد عليهم واحد ليفي. ملي نبغي ندوز من ديابو لديابو، هنا كيجي الدور ديال لي ترانزيسيون. دونك لي ترانزيسيون هما هادوك اللي نقدر نزيد واحد ليفي باش نقدر ندوز ديناميك، باش نقدر ندوز من ديابو لديابو، يكون عندنا داكشي ديناميك ما يبقاش فيكس. الوغ في هاد الحاله غادي نمشي للديابو الاولى. دونك هادو هما لي ترانزيسيون ديال لي ديابوزيتيف، كاين بزاف. تقدر تشوازي باغ اكزومبل بوسي على هاد الشكل، تبع معايا. هنا يمكن لك تابيرسي، تعاود دير لابيرسي ديالك، شتي كيفاش غتكون لانيماسيون ديالها. بالايي على هاد الشكل. في هاد الحاله نقدر هنا ندير اوتر ترانزيسيون. غادي نشوازي في الاولى، غادي نقدر نشوازي باغ اكزومبل غالوري. هنا غادي نشوازي بورت على هاد الشكل. ومن بعد نقدر نموديفي لوبسيون دو ليفي، واش باغي فيرتيكالمون ولا اوريزونتالمون. دونك نشوازي باغ اكزومبل فيرتيكالمون على هاد الشكل. تقدر تغيغلي حتى لا دوغي ديال لا ترانزيسيون. في هاد الحاله غادي نرجعها 2 سكوند، 2 سكوند باش ناخذ راحتي حتى في لي ديابوزيتيف. نورمالمون 2 سكوند باش ناخذ فيها انا نفس. هو الواحد اللي كيتبع معايا راه 2 سكوند ما غاديش تبان ليه، باش انا نبقى ديما اي ديابو نبقى ناخذ ديما واحد النفس ونبدا من اول وجديد. دونك في هذه الحاله غادي نمشي دابا، سالينا مع الديابو الاولى. نحاول نكبر الديابوراما باش تبان. دونك غتكون على هذا الشكل. نمشي دابا الديابو الثانيه. دونك الديابو الثانيه اش غادي ندير ليها في هذه الحاله؟ غادي نشوازي باغ اكزومبل اوتون، تكون على هذا الشكل باش دوز من الديابو الاولى للثانيه. اولا نقدر نشوازي باغ اكزومبل دراب. دو غتكون على هذا الشكل. دونك نشوازي دراب عادي سامبل. الثالثه بنفس الشكل دراب. نرجع للدراب. هنا عاوتاني كنلقى صعوبه باش نبقى عاوتاني نعاود نرجع ندير نفس الترانزيسيون. اش غادي ندير؟ تبع معايا بنفس الشكل. غندير عاوتاني غادي نسيليكسيوني هاد لي ديابوزيتيف اللي باغي ندير لهم انا باغ اكزومبل ترانزيسيون دراب، هما هادو غنسيليكسيونيهم. لاحظ معايا الا بغيتي تسيليكسيوني لي درابو كاملين يمكن لك تسيليكسيونيهم. انا ما بغيتش نسيليكسيوني كلشي، انا باغي نسيليكسيوني غير بعض لي ديابو. دونك غادي نبقى نكليكي علاش على لا توش كونترول اللي عندنا في الكلافي، ونسيليكسيوني لي درابو اللي باغي نديرهم انا دراب. دونك في هذه الحاله باغي 5 لو 6 لو 7. دونك هنا هاد لي زيماج ما غنديرهم والو، غادي نمشي ديريكتومون نبقى ديما مكليك على لا توش كونترول. غنزيد عليهم الديابو 10 وحتى الديابو 11. فوالا غادي نمشي مباشره الترانزيسيون دراب وغتطبق لهم مباشره بلا ما نبقى نمشي عاوتاني شاك ديابو. اما بالنسبه للاخر هنا الاخر وحده نقدر نشونجي ليها الترانزيسيون ديالها. اش غادي نشوازي في هذه الحاله؟ تقدر تشوازي باغ اكزومبل اوريغامي على هذا الشكل، او بيان نقدر نشوازي افيون. شوازي باغ اكزومبل 2 سكوند ديالها. نقدر نشوازي افيون ونقدر نزيد حتى واحد لو سون. هذه في حالة الا بغيت نزيد باغ اكزومبل ديال لو فون على هذا الشكل. والاخر كتبان عندنا ميرسي بور فوتر اتونسيون. دونك اونغيستري. دونك نعاود من الاول باش تبان عندنا الديابوراما. دونك غتكون على هذا الشكل. دونك هذه هي ليماج اليستراتيف اللي عندنا في الاول. وملي كندوز دابا من ديابو لديابو كيكون عندنا دابا لي ترانزيسيون.
لاحظ معايا من ديابو لديابو كيكون عندنا لي ترانزيسيون. هنا كتعطي واحد ديناميه ويمكن لك تاتيغي لانطونسيون ديال لي ليكتور عندك. لاحظ معايا ملي كنبغي ندوز من ديابو لديابو، هاد الكونتوني عندنا هنا لي زيليمون اللي عندنا في الديابو كيبقاو فيكس، ما كاين حتى هما ما عندهمش دي زانيماسيون، ما كيديرش لهم واحد الحركيه. نقدر نرجعهم في هذه الحاله، نقدر نرجعهم ديناميك، بمعنى ما غادي يبانوا حتى نقدر نكليكي مثلا على شي توش. متفقين؟ غادي نرجع دابا الاول. هنا فين غيجي الدور ديال من ديال لي زانيماسيون، يعني نقدر ندير الحركيه على هذوك لي زيلمون اللي عندنا في الديابو. دونك في الاولى هنا ما غاديش نطبق، انا نخليها عادي. الثانيه بنفس الشكل نقدر نخليهم عادي. الوغ غنمشي دابا النيميرو ديابو نيميرو 3. دونك غادي نطبقوا على هاد الكونتوني اللي عندنا هنا، كتسيليكسيوني بطبيعه الحال، وكنمشي دابا لانيماسيون. غادي نقدر نزيد عليهم دي زانيماسيون. دونك هنا عندنا بزاف، تقدر تشوازي باغ اكزومبل اباغيتر. دونك انا ملي غنكليكي، لاحظ معايا ملي غنكليكي غيبان، لاحظ معايا كيعطيني النيميرو ا، بمعنى هذه هي اللي غتبان هي الاولى. دونك نكبر الديابو باش تبان لينا مزيان. لاحظ معايا دونك الكونتوني هنا ما باينش. وقتاش غيبان؟ ملي غادي نكليكي باغ اكزومبل على اون توش، ها هو بان. هنا كتعطينا واحد لانيماسيون في الكونتوني ديال الديابوزيتيف. نقدر نبدلوها اباغيتر، نقدر نشونجي باغ اكزومبل في لو طون اونترون، يكون على هاد الشكل. نسيليكسيوني لا ميم شوز لي زوطخ ديابوزيتيف، نقدر نطبق عليهم نفس اونتري فلوتون او بيان فلوتون اونتري. sélectionner l'objet, flottant entrant, flottant entrant. alors بالنسبه لي زيماج ما نقدر نبدل ليهم اش نعطيهم. بالنسبه لهاد لا فورم نقدر نشونجي باغ اكزومبل، نقدر نختار غير اباغيتر عادي سامبل. دونك هنا عطانا النيميرو غيبانو بجوج في مره واحده. دونك نحاول نبدا من هنا. شوف معايا دابا كيف غيبانو غير هادوك زيماج، غيبانو بجوج في مره واحده. هي هادي غيكون على هاد الشكل. لاحظ معايا لي تيتر خليته عادي فيكس، ما بدلتوش حتى لاحظ معايا هنا هنا غيبانو بجوج في مره واحده، شتا ولا لا؟ دونك في هاد الحاله اش نقدر ندير؟ نبين وحده بوحده، نافيشي وحده بوحده. غنسيليكسيوني لوبجي. هنا عندنا لوبسيون دو ليفي كياخدوها كوم ان سولو. دونك غنختار نشوازي باغ اكزومبل ان باغ ان. نحاول نكبر الديابو باش تبان. دونك الاولى والثانيه فوالا. نحاول نرجع بنفس الشكل الثانيه اللي عندنا هنا. دونك اباغيتر لوبسيون دو ليفي ان باغ ان. لاحظ معايا دابا هنا غيدير عندي واحد جوج، بمعنى غيافيش هذه الاولى عاد يافيش هذه الثانيه. بنفس الشكل على لي فورم. دونك لي فورم اللي عندنا، دونك اش غادي نافيشي في هذه الحاله؟ تبع معايا ملي غيبان عندنا لي ديابو لو سيدا او ماروك لي ستاتيستيك. دونك لو نور دو سيربوزيت او مارون 2008 ما كيهمناش انا الاحصائيات، ما كيهمنا الكونتوني. دونك هنا اش غادي نافيشي؟ غادي نافيشي من بعد هذا نخليه فيكس هذا لو تكست، من نقدر نبينو. دونك غادي نسيليكسيونيه، تبع معايا مزيان. غادي نشوازي عاوتاني فلوتون اونترون. دونك غيظهر على هذا الشكل. من بعد غادي نافيشي لو نومبر، حيت انا دويت على لو نومبر. نافيشي هاد ليطوال حتى هي نقدر نشوازي اباغيتر. من بعد غيظهر الفلاش هذا، تحت منه لوبجي وورد ارت اباغيتر. ومن بعد غندوز حتى ديال لي غارسون الفلاش ديالهم. يعني هنا كتكون عندنا واحد لا سيكونس في لافيشاج. دونك الاول غيبان هو هذا، غتبعو الثانيه الثاني، الفلاش الثالث، الرابع، الخامس، السادس. دونك نحاول نبدا من هنا باش يبان عندي غير لافيشاج كيفاش غيدار ديابوراما.
فوالا. دونك هنا لو نومبر دو سيروبوزيسيون في ماروك اون 2008 غتبان عندنا هنا هي 2798. لي في كيشكلو 38% ولي غارسون 62%. الوغ نرجع دابا للطابلو اونجستري. الا شفتو شي واحد كونترول اس بزاف ولا اونجستري بزاف، عرف بانه ضاع منه الكثير. دونك في هاد الحاله غنسيليكسيوني هاد الطابلو وندير عليه باغ اكزومبل فلوتون اونتر بحالو بحال الاخرين. ولا نقدر نشوازي لوبسيون دو ليفي ما غيمشيش فيغ لو هو، فيغ لو با. بالنسبه لاخر ايماج غادا تبقى فيكس ما بلاش ما نبدلها. اخر ديابو بلاش ما ندير لها واحد لانيماسيون. دونك اونغيستري. دونك هذا هو بطبيعه الحال. هنا شنو ما نسينا حتى شي حاجه. نقدر ناجوتي هاد لي زيماج. نقدر حتى ما نزيد هاد لي زيماج. غادي نحاول نرجع من الاول هنا. غادي نمشي لانسيرسيون، انسيرسيون ايماج. نجيب باغ اكزومبل هاد ليماج، نحاول نديبلاسي هنا في هاد البوزيسيون. افيشي الكوادرياج، افيشاج باش يكون عندي البوزيسيون اكزاكت، نعرف فين غتكون. دونك فوالا تقدر تكون هنا في هاد البوزيسيون. رجع دابا لهاد الديابو. كيسكو لو في اش؟ هنا نقص هنا واحد، نسينا واحد البوان دانتيروغاسيون. اش غادي نزيدو دابا؟ غنمشي نجيب هاد ليماج اللي عندنا هنا. تقدر دير كوبي كولي. كوبي كولي. فوالا نفس ليماج الاخرى. دير فين هي؟ نمشي لانسيرسيون ايماج. فين ها هي انسيري. Qu'est-ce qu'une personne séropositive ياك؟ qu'est-ce qu'une personne séropositive? Qu'est-ce qu'une personne séropositive? Voilà. نماسكي الكوادرياج. انغيستري. نعاود دابا الديابو الاول نشوف لافيشاج كيفاش غادي يبان. دونك الديابو الاولى هنا عندنا لو تيتر كونتر لو سيدا. هنا عندنا لو سو تيتر. دونك الديفينيسيون هو هذا. Diapo, qu'est-ce que le VIH? Qu'est-ce qu'une personne séropositive? Comment se transmet le virus? On arrive à nous les images. Le sida au Maroc. On a le tableau. Merci pour votre attention. الوغ شنو اللي باقي لنا نقدروا نقولوا هنا حتى غيكون عندنا دروس اخرين في الباوربوينت. دونك اللي بغينا اش نقدروا دابا نزيدوا شي حاجه. نقدر دابا نورجيستري. تبع معايا. نقدر دابا نورجيستري هاد البريزونطاسيون على شكل ديابوراما. يعني بلا ما نبقى نعاود نفتح يظهر عندي هاد لافيشاج ونبقى نكليكي باغ اكزومبل على ديابوراما. الديابوراما تبان من الاول ملي نديماري البريزونطاسيون عندي. دونك في هاد الحاله غادي نمشي للموني فيشي، انجستري سو. دونك نبقى خدام ديما في البيرو في الدوسي عندي باوربوينت اتولي 1. هنا غادي نشونجي للفورما. دونك غادي نشوازي بار ديفو هو راه غيكون بوان بي بي تي. دونك غادي نشوازي ديابوراما. هي بي بي اس باوربوينت شو.
دونك ديابوراما باوربوينت هي هذه اونغيستري. غيبقى عندنا هاد بريزونطاسيون بي بي تي، ولكن غتزاد عندنا نرجع دابا للدوسي عندي، نرجع لاتولي واحد. دوكا هو تزاد عندنا هنا، لاحظ معايا الا كليكينا عليه مباشرة غتبان عندنا البريزونطاسيون مباشرة. هنا عندنا واحد لي زوتي تقدر تخدم بهم، هنا هما كاينين هنا في التحت على اليسار في هاد لو كوان. هنا عندك باغ اكزومبل لي فلاش، هما لي فلاش تقدر تنافيغي في لي ديابوزيتيف عندك، تقدر تموديفي حتى تافيشي واحد لو بوينتور لازر على هاد الشكل يمكن لك تشرح به. تقدر تموديفي حتى لو ستيلي، تقدر تكتب، يعني الا بغيتي في هذه الحاله الا بغيتي تكتب شي حاجه عادي تزيد شي اضافه. كاينه واحد لاغول، كاين بزاف ديال لي زوبسيون اللي تقدر تستعملهم. دونك هذه هي الديابوراما اللي عندنا في الاخر. دونك هاد الفيشي كامل غادي لهاد الفيشي دو ترافاي حتى الدوسير غادي تلقاوه مع الفورماسيون في خانة الوصف في الديسكريبسيون. دونك حنا باقي عندنا هنا واحد ضروري غدير واحد لا ريفيزيون. دونك عندنا هنا فين دونك عندنا هنا غنحاول نكبر هاد شويه باش يكون عندنا بحال هكا هادشي. دونك كونترول اس. دونك في امان الله والى اللقاء في حصص مقبله ان شاء الله تعالى.